الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المحين العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القاهر الوهاب الرزاق الفتاح العليم القاسم الباسط الخاسف الرافع المقدس المصدر السميع البصير الحكيم الواضح اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المهيج الواسع الحكيم الدعود المجيد الباسط الشهيد الحق الوكيل القوي المطيع الأولي المهيد المحسن المدبر المعيد المحيي المؤيد الحي القيوم الواجد الماجد الأحد المصدر القادر المقدر المقتدر المخير